خش. اه المظلوم راجع بالليل وبيتصوح. اروح الزيارة تحت الشباك كده بتصوح. وبعدين تشوف فاهم انا ساعة ما اديتك كان انت جاي مش كان فيها سجارة. قلت لي هتلفها لقيت فيها سجارتين وتتلف سجارتين. ده ازاي يعني؟ كنت فاكر معاك زلاقية قلت لك انت كده كده كنت مولع دلوقتي. قلت لك ان انت اكلت انت مش بعد دلوقتي. مثلا وانا راح الف وهو طيب خد قلب السجارة ايه؟ في ميه. لا